إذا كنت بتعاني من الشخير وبتزعج زوجتك وأولادك والجيران، حابب تعرف شو سبب الشخير وشو أعراضه وطرق علاجه؟ تابعني. ما هو الشخير؟ الشخير حقيقة هو عبارة عن صوت مزعج يصدر من الفم والأنف أثناء النوم بسبب مرور الهواء عبر الطرق التنفسية ضيقة واهتزاز قبة الحنك الرخو. هذا الاهتزاز هو اللي بيعمل هذا الصوت، لأنه عادة المريض يتنفس بشكل طبيعي من الأنف وبراحة، لكن لما بيكون عنده مشاكل بالأنف، انسدادات أو ما إلى ذلك، فهذا رح يؤدي إلى أنه يتنفس من الفم وبشدة، فهذا مع ارتخاء نسج قبة الحنك فراح يعمل اهتزازات وراح يعمل هاي الأصوات المزعجة اللي بتختلف بشدتها وقوتها حسب الحالة وحسب درجة الارتخاء. هلا في منا حالات بسيطة مؤقتة بتصير فرضا بعد تناول وجبة طعام ثقيلة قبل النوم، النوم على الظهر، التعب بالنهار، تناول المشروبات الكحولية والمهدئات، هذا ممكن يعمل شيء مؤقت وما يكون له المضاعفات الكبيرة. لكن في عنا حالات أصبحت مرضية وإلى مضاعفات كبيرة، خاصة نتيجة نقص الأكسجين اللي بيصير أثناء النوم، فممكن يصير في حالات اختناق أثناء النوم. نعم، هي حالات الاختناق تخلي المريض يصحى من النوم فجأة لحتى يأخذ نفس، فهي إذا استمرت وتكررت أكثر من مرة لها مضاعفات شديدة على مستوى القلب، وممكن تعمل أحيانا لا سمح الله جلطات دماغية، فيجب الانتباه من هذا الموضوع. هلأ شو أسباب الشخير؟ في عنا أسباب طبعا اللي العلاقة بطرق التنفسية العلوية، تبدأ من الأنف، انسدادات الأنف بسبب وجود قرينات ضخامتها، وجود اللحميات، انسداد الأنف التحسسي، انحراف الوتيرة، التهابات الجيوب، ننزل للبلعوم، ضخامة البلعوم، ضخامة اللهاه، تهدل وارتخاء نسج الحنك الرخو، ضخامة اللوزتين، أحيانا ضخامة اللسان، صغر الحجم الفك السفلي وتراجعه، كل هي أسباب تؤدي إلى الشخير. الأسباب العامة الأخرى أساسية، زيادة الوزن طبعا والسمنة شيء أساسي، لأنه بتؤدي إلى تراكم النسج الشحمية بمنطقة الطرق التنفسية، وهذا يؤدي إلى ضيق الطرق التنفسية وإلى الشخير. التدخين بيعمل التهابات مزمنة بالبلعوم والفم، وهي كمان تؤدي إلى ارتخاء هذه النسج. المشروبات الكحولية، الأدوية المهدئة والمنومات كمان تؤدي إلى ارتخاء هذه المنطقة. بعض الأمراض العامة مثل مرض السكري، ارتفاع الضغط، أيضا تؤدي إلى الشخير. فهي بشكل عام الأسباب المؤدية لهذا الموضوع. كيف نحن نشخص الموضوع؟ أول شيء أقرب شيء له هو زوجته وأهله، اللي هن ممكن يشوفوا حالة المريض، ممكن يصوروه بفيديو. المريض نفسه صباح لما بيصحى بالفترة الصباحية بيكون عنده أحيانا صداع، بيحس بالإنهاك والتعب وعدم التركيز أثناء النهار، بتصيبه حالات من النعاس أثناء النهار، أثناء قيادة السيارة، أثناء مشاهدة التلفزيون. عند الأطفال اللي عندهم شخير بالمدرسة بيكون عنده نقص تركيز، نقص انتباه وضعف ذاكرة أيضا. كل هذا طبعا نتيجة نقص ساعات النوم ونقص النوم العميق، لأنه مريض الشخير ما بيدخل بالنوم العميق، ودائما بيكون عنده حالة الشخير اللي بنسميها بين النوم السطحي والنوم العميق، فدائما عنده نقص بساعات النوم ونقص بالأكسجين. فهذا أيضا ممكن يعمل مضاعفات اجتماعية. كيف؟ يعني في حالات طلاق عم تصير موضوع الشخير، حالات التنافر الزوجي، مشاكل عائلية، فيجب الانتباه لكل هذه الأمور. كيفية علاج الشخير؟ طبعا نبدأ العلاج بالحالات التحفظية البسيطة
اللي نحن موضوع النوم مثلا بنحاول نتجنب النوم على الظهر، فالنوم على الجانب الأيمن هو أفضل شيء. في بعض الناس بيلجأوا لوضع كرة تنس على الظهر بيربطوها مشان ما يناموا على الظهر ويتحكموا بالنوم على الجانب. موضوع التدخين يفضل طبعا الإقلاع عن التدخين، الامتناع عن المشروبات الكحولية وتناول الأدوية المهدئة والمنومات. الشيء الأساسي اللي هو مراجعة طبيب الأنف والأذن والحنجرة وتحديد إذا في عندنا مشاكل على مستوى الأنف، فإذا في موجود انسدادات فيجب علاجه جراحيا، إذا في تحسس يجب علاجه دوائيا، إذا في عندنا التهابات بالجيوب يجب علاجها، إذا في عندنا ضخامة باللوزتين يجب استئصال اللوزتين، إذا في عندنا ارتخاء أو ضخم بحجم اللهات فيجب استئصال اللوهات. وفي بعض الحالات الجراحية ممكن تقوية هذه النسج الرخوة عن طريق إضافة بعض الأجسام داخل هذه النسج. هلا نحن بالنسبة لنا كأطباء الأسنان العلاج بيكون عن طريق بعض الأجهزة اللي بنسميها سليب أبينيا جايد. هي الأجهزة عبارة عن شيء بيشبه النايت جارد بلاستيكية بتنحط على الفك العلوي والسفلي هون، وآليتها أنها بتدفع الفك السفلي للأمام وتخلي اللسان يهجم للأمام، فهي بتؤدي إلى أن طرق التنفسية بتكون أريح، فبصير عملية التنفس أريح وبخف عملية الشخير. هذا الجهاز عبارة عن بده قياسات بس للفك العلوي والسفلي، والمريض بيستعمله أثناء النوم. في طرق أخرى حديثة النوم للعلاج هي تعتمد على الليزر ياج، فهو هذا بيطبق على منطقة اللهات والبلعوم واللسان، اللي آليتها أنه بتعمل شد لهي المنطقة وبتحاول تزيد كمية الألياف فيها، فبس تنشد هاي المنطقة بخف الترهل وبتخف الاهتزازات، تحسن التنفس وبيخف الشخير. هي بشكل عام عن موضوع الشخير، وألف صحة وعافية للجميع.